نفيق الصباح ماشية نخدم، déjà أنا أكا قومة الصباح ماشية للخدمة، المغامرات presque اليومية اللي تعرضني في الطريق تخليني أشعر إني مدبرمة. علاش ماذا بيا نخرج نتلبد، نمشي للخدمة ونروح في سكات في هدوء، خاطر déjà نهاري كامل يتعدى بالجوجمة. أما وين أنا نحل الباب من هنا وكالمسجلة والسيناريو اليومي اللي يتعاود نفسه كل يوم يعمل بك. أنا نخرج وجارنا يطل عليا كل صباح نفس الوقت، حتى نعمل دقيقتين retard يخرج كان بعدك دقيقتين retard، نعمل درجين قبل الوقت يخرج درجين قبل الوقت كل يوم. بس مخي ومخه معمرين على نفس الوقت، مش يقول لي نفس السيناريو اليومي. أخي أبوك لاباس، أمك لاباس، دارك لاباس، عمك لاباس، خالك جاي من فرنسا، محمد وقتاش يجي، وانا نخليها كيك ونقول له صباح خير يا حاج لاباس مزروب مزروب، نبدا نتزحلق كيف الحنش عرفتوه، نبدا مع الحيط ديما طول. déjà نهاري كامل باش يتعدى بالجواجم والعرك والمشاكل وال stress. قول انتي c'est bon سلكت، مازال برافو في الكياس مسكر، نعمل demi-tour للنهج الاخر، نلقى الكلاب العربي نحمر ممدودة 4 متر، رجلة سايلة، عينين كلهم شبر عليك. خدمة يا بن عروس، ترجع تتعدى من ثنية ال travaux، يقدمك واحد فهمت يزوكم، تسلكها وتوصل للكياس، انت déjà خارج ماكش ماكل حتى شي. خلينا نشري بيبي زامي وباكو jus، تلقى 3000 قدامك، واللولاني اللي عامل ال circulation تاع 3000 حال المستوج وراه شي يحكي في قصة حياته، مش لازم نمشي ناخذ تاكسي وكهو، ماكش في ثنيتي كلهم معبيين، دكاكا يقس يتعدى النقل. يعني قلت لك عاد مسألة حياة أو موت، لازمك توصل في الخدمة، ما عندكش حل، يا توصل يا تتعدى للجنة طول مع النقل، الرحمة ليه؟ أنت تطلع في النقل من هنا وشكون يطلع بحذاك؟ جارك، ويبدا لك السيناريو، يا مسكين بطلوه من الخدمة، هو يعمل لك accident، ظروفنا صعيبة، انت وين تخدم؟ الخدمة غادي، كملها لك الكل لين تقف النقل يقول لك دبر خدمة لخويا معاك. يا ولاد عمي انا شادة فيها كل يوم ماشية نجاهد، يجعلنيش نخدم انا. تخلص وتمشي في الطريق لوين تخدم، يجيك العساس يحكي لك على عركته في القهوة البارح، انت déjà تمشي ماكش تسمع فيه الجملة، وحده يحسر فيك، كيف توصل للباب تعرف شي يقول لك؟ تو نكمل لك الحكاية من بعد في الفطور. عندي حق انا نحرق، عندي حق نبطل الخدمة ونقعد في الدار ونسكر على روحي، ما عادش نخرج، ما عادش نحب نقابل حد، كهو بسلامة في الأمانة، ما عادش تطلبوني، ما عادش تجوني، ما عادش تكلموني، ما عادش تحكي معايا، تكلمنيش، على خير.